بسم الله، أهلا وسهلا بحضراتكم وحلقة جديدة من كورة الجمهور. سيناريو الدوري الأفريقي وسيناريو السوبر الأفريقي وسيناريو المباريات الأخيرة من الدوري بيحصل وبيتكرر النهاردة في كأس العالم للأندية، في مباراة مخزلة، في مباراة كانت ممكن تنتهي بدستة كاملة مقفولة. النهاردة كان في تخاذل كبير جدا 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 من النادي الاهلي النهارده، من الفريق، من اللعيبه. مش هقول لك من المدير الفني، لان المدير الفني انا كمدير فني ما عليا ان هو اوصلك للجون. قدامك الجون، شوط اهو، شوط. مفيش جون، مفيش حاجه، مفيش مهاجم، مفيش اي حاجه. كل اللي عندنا هو شويه لعيبه اونطاجيه، اونطاجيه بيلعبوا بمزاجهم، بيلعبوا بمزاجهم. دول مش لعيبة كورة. أنا غلطان لما اتكلمت على مباراة الاتحاد وكنت فاكر إن دول رجالة، كنت فاكر إن دي لعيبة رجالة. يفرق، يفرق المعنى ما بين كلمة لعيبة رجالة، تفرق 360 درجة. النهاردة الشوط الأول كان يخلص 3-0 مرتاح. كهربا للشحات لتاو، مش عارف ايه اللي بيحصل قدام الجون. كهربا بيضيع، الشحات فكر نفسه كريستيانو بيضيع، تاو بيضيع. والمشكلة بنيجي كل سنة بنقول نفس الكلمة: فين المهاجم؟ فين المهاجم؟ 2020 وصلنا كاس عالم، لعبنا بايرن ميونخ، ما قدرتش تعمل حاجة، مفيش مهاجم. كهربا 2020 كهربا، 2022 كهربا، 2023 كهربا. مفيش أي مهاجم موجود لمدة 4 سنين على التوالي. كل سنة بيحصل نفس السيناريو وبيتكرر نفس السيناريو، برضو مفيش أي نتيجة، مفيش أي نتيجة. 2020 جبنا تراوري أو المهاجم بتاع الجونة ده، برضو ما عملش. كان بيدخل بالكرة، كان بيدخل هو الجون وما الكرة ما بتدخلش. ده رقم واحد كده. جينا في كأس العالم اللي بعده، لا ما ينفعش. طيب مع السلامة انت. طب مين عندنا مهاجم؟ عندنا كهربا. طب مين عندنا تاني؟ محمد شريف. السنة اللي بعديها، لا مش يا محمد يا شريف دلوقتي انت ما تنفعش، لا ما تنفعش. طب هنعمل ايه؟ هنجيب مهاجم. ياه اخيرا. طب مين بقى المهاجم ده؟ مين؟ الحاج موديست. الحاج موديست اللي احنا جايبينه كاس عالم، ما كملش 5 دقايق طرد، انتهت مسيرته كده خلاص. شطبنا. وهنا لما نلوم الإدارة. ليه؟ لأن الإدارة هي المسؤولة عن كل اللي بيحصل في الوقت ده. ليه؟ أنا دخلت كأس عالم بنافس لعيبة على أعلى مستوى، ومش على أعلى مستوى. النهاردة أنت بتلاعب لعيبة كسر النهاردة موجودة في الملعب. طريقة اللعب غلط من البداية. تحضر من الأول، بتلعب على الأرض. دول ما تلعبش معاهم على الأرض، دول أسطورات كورة. يعني دول اللي معلمين الناس الكوره. هتلعب معاهم على الارض؟ طب ماشي العب، ماشي العب يلا. وانا هتعمل ايه؟ مش هتعمل حاجه، خلاص كده. هسيب لك الكوره، العب يا باشا. وانا هتعمل ايه؟ يلا برضه هاخد انا الكوره وهفرجك انا هعمل فيك ايه. هفرجك. لعيبه متوسط اعمارها 30 سنه، مفيش مش قادر تجاريهم. ده ناهيك عن الفرص اللي ضاعت. فرص بالجمله بتضيع. الشوط الاول 3، الشوط التاني زيهم. مش هتكلم عن الحكم اللي كان في انحياز شديد لفلومينينسي. ضرب الجزاء ما بتحسبش، في ضرب شغال في الملعب مفيش. ولا يا باشا عدي يا باشا، عدي. لكن على الناحية التانية انت لما تيجي تبص، لا هو ضيع.
الفريق اللي التاني ضيع، كانت فيه قدامه فرصة كان هيجيب التالت كمان مش التاني بس. ده الطبيعي، ده الطبيعي اللي يحصل في المباراة دي. ليه؟ انت ليك 4 سنين بتتكرر نفس السيناريو. ايه هو نفس السيناريو؟ مفوز في المباراة الأولى بتهزم في المباراة التانية. ومن سوء الحظ انك انت بتقابل نفس الفرق البرازيلية، فلامينجو، بالميراس، النهارده فلومينينسي، قبلها فلامينجو، كلهم فرق برازيلية. ما قدرتش تعمل معاهم أي حاجة، أي حاجة. نفس السيناريو، فرص بتضيع واستهتار شديد من اللعيبة بتتمطع في الملعب. كهربا ورا المهاجم بيتمشى، انت عايز من اللعيب ده ايه؟ خلاص كده على الله السلامة، مش محتاج منهم حاجة تانية. خلاص دول لعيبة كسر، خلاص كده يا باشا شطبنا كورة سلام عليكم. طيب خلاص احنا نسينا الماتش ده، نسيناه يا باشا اهو، نسيناه. الماتش البطولة الجاية ان شاء الله انت ناوي تعمل فيها ايه؟ ان اللي راجعون كده البطولة دي خلصت خلاص كده. النظام ده انتهى، نظام كأس العالم ده انتهى. البطولة الجاية تقول الحمد لله لو صعدت من دور المجموعات. جت معاك فرقة من أوروبا على فرقة من استراليا على فرقة من الجن الأحمر، صعدت بقدرة واحد أحد كده. هتعمل حاجة؟ مش هتعمل حاجة. طيب نعمل إيه بقى؟ نحس على دمنا وننظف الفرقة دي ولا إيه؟ ولا هيحصل نفس الكلام ولا هيحصل نفس السيناريو؟ مفيش. مهاجم ده رقم واحد، مهاجم رقم واحد. أنا عايز مهاجم. رقم 2 أنا عايز أجنحة. مش عاوز حسين كريستيانو الشحات، مش عاوز حسين اللي بيلعب لوحده، اللي بيبص ان هو يجيب الجول لوحده كده. مش عاوز يا باشا، مش عاوزه. لو هتكسبني مش عاوزه. انا عاوز اللعب الجماعي ده اللي اتعودنا منه على الاهلي. من يوم ما نشأ الاهلي وانا بشوف اللعب الجماعي، ما بشوفش اللاعب اللي بيلعب لوحده، ما بشوفش اللاعب اللي بيلعب لمصلحته. 60 محاولة بيحاول بنفس الكورة بتاعت الاتحاد السعودي، 60 محاولة. خلاص العب جماعي، ادي غيرك، سلم واستلم. مفيش خالص. ده في نتيجة طبيعي انه يحصل فيك كده، طبيعي انه يجي فيك الاول والتاني والتالت كمان. ليه؟ لانه اللي ضيع يستقبل. نيجي على الإدارة في فلوس كتير جدا جدا دخلت من عقود رعاية. فين المهاجم؟ لما أنا بجيب ب1.5 مليون دولار مهاجم كسر، مش كسر زيرو، ده خالص كسر خالص. مفيش، مش قادر يجري. خلاص دي فلوس حرام، نحط تحتها مليون خط. طبيعي ان ده يحصل، طبيعي انه لعيبه تستهتر الاستهتار الشديد اللي احنا شايفينه. وبالمناسبه الاستهتار ده هيستمر، مش هتاخد تالت كمان، مش هتاخد برونزيه. خلاص احنا اتعودنا منها، مش عايزينها يا باشا، مش عاوزينها. خدتها ما خدتهاش مش فارقه، عندي منها كتير مش عاوزها، عاوز اللي اعلى منها. وهكذا تعودنا من النادي الاهلي. سقف طموح جمهور الاهلي السما. لو وصلت للسما فانت وصلت للطموح الاهلي. ده اللي لازم يحصل. رقم واحد مهاجم، ومهاجم سوبر. وحتى لو هتدفع فيه كتير بس يخلص في مباراة زي دي، يخلص في مباراة ريال مدريد، يخلص في مباراة فلامينجو، يخلص في مباريات كتير. هيريح وهيريح الدنيا خالص. لكن بكهربا وحسين كريستيانو مش هيحصل حاجة، مش هتحصل أي حاجة. دي طبيعي، وده اللي كان لازم يحصل النهاردة. قصة حلقتنا النهاردة إن شاء الله كده. نشوفكم في حلقة جديدة إن شاء الله. شكرا، صباح الخير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.